السلام عليكم البنات. توجور معكم كوكي كوافير اي استيتيك، خبيره في فن الحلاقه والتجميل. اليوم راح ندير فيديو يكون على الادوات تاع المكياج اللي نحتاجوهم، وكاين بنات قالوا لي ورينا بعض المكياج زعما اللي تخدمي به، بعض الماركات. راح نوريكم تشوفوا تدوا نظره مبدئيه على الادوات اللي نحتاجوها في المكياج، حتى ندير لكم درس تطبيقي على المكياج. البنات، حاجه تاني كاين اللي راهم يسقسوني اللي يبغوا يتواصلوا معي على الفيسبوك، ما يعرفوش كيما نقولوا حسابي على الفيسبوك. غادي نخليكم الرابط تاع الفيسبوك والانستغرام والتيك توك في الصندوق تاع الوصف. اللي عندها ميساج، اللي عندها حاجه، كان اللي سقسوني على دي مارك منين بيشروهم نوريكم اورينتيكم، يا با سوسي، ماشي مشكل. دونك راح نوريكم شويه من المكياج اليوم. هادو لي باليت على سبيل المثال كيما مورفي، كاين لا كوبي تاعهم، بصح هادو غاليين البنات، هادو ما تلقاوهمش قل من 2 ملايين. مورفي فيهم راكم تشوفوا هادو الكبار سي مورفي. ما نحكي لكمش سر الباليت. اول حاجه نهضر لكم عليها البنات اللي تحوس تكون ناجحه في المكياج، ها هو سر المكياج. لي بانسو، الا ما كانوش عندك دي بانسو ما غادي ديري والو. ماشي البانسو اللي تابليكي به الفاغا بوبيير ديري لي به كلش، نو، كل حاجه وعندها التخصص تاعها. على سبيل المثال كيما لي باليت البنات، هنا نوريكم كيفاش تعرفوا لا باليت شابه. على سبيل المثال ماشي تشرو خلاص، الا تشوفوا لي بيغمون تاعها اسكو يتفيكسيو صاي، ماشي كي تحطيها فوق العين. شوفوا هذه الفطغيف تاعها، شوف ماشي كي تشوف هاي وين، شوفوا كي تحطوها على الجلد هذه بلا بلا بخايمر وبلا كونسيلر، شوفوا كيف تقبض. لي بيغمون تاعها شابين، ماشي كي تحطوها تنفض وتروح، لا. اذا كي تشرو الباليت تخيروها على اساس لي بيغمون، الصبغيات اللي في الشغل اللي في البودره، الا يلصقوا ولا ما يلصقوش. الا ما يلصقوش ما عندكم ما ديروا بها، ترموا دراهمكم. راح نزيد نوريكم على سبيل المثال. شوفوا نرفد بالبانسو، شوفوا راح نرفد شويه، شوفوا ها رفدت شويه تاع لي غيزي. شوفوا البنات البانسو، شوف يبدا يحط لكم غير بشويه. شوفوا كان نحط نورمالمون راه يتبان لكم. دونك سر المكياج سي لي بانسو. اولا تحتاجوا ثاني البنات برايمر توجور، تبداو به هو اول حاجه. ماشي اول حاجه كي تجيكم من لا كليونت ديماكيو لها، اول حاجه نطفوا لها الوجه تاعها بلو لي ديماكيون باش تخدموا على ارضيه نظيفه. ابري كاينه هاد لا كريم ايدغاتونت تاع لامبورطاسيون، ديروها اون كريم دو باز ايدراتي، روعه في بلاصه البرايمر، شابه بالبزاف، غاليه بصح شابه بالبزاف. سينو ديروا ان برايمر هاوليكم. كاين لي برايمر كاين بزاف لي مارك، كيما هذا في لا مارك ايسونس، موش غالي بالبزاف. لي باليت تاع مورفي هما اللي غاليين بالبزاف، بغيت نوريهم لكم باش تدوا عليهم النظره. دونك بهذه بالنسبه باش نبداو. ثاني تحتاجوا هاد ليبونج، كاينه الصغيره والله ما على بالي وراها، هادو بيوتي بلندر. هادو البنات على واش باه تكومباكتو بهم، باه تدخلوا فون دو تان لابو، باه تستفوه بيان. ابري هاد البيوتي بلندر كاين هاد لي فاغا بوبيير اوسي، كاين ريفولوسيون. شوفوا لي باليت تاع الفغي ماشي لا كوبيا. شوفوا شوفوا لي كولور تاعها كيفاه دايرين البنات، ما شاء الله ما شاء الله. شوف كاين البنات اوسي نيكيد تاني غاليه، ندير الحره دير 1,200,000، لا فغي نطينا وقيله دير 150,000 ولا 200,000 ولا. وهذه ثاني اون باليت تاع الترك بصح ثاني لي بيغمون تاعها شابين شيرك. شوفوا كي ترفدوا كيما هكا، شوفوا ها لي بيغمون تاعها، شوف يشد، ماشي كي تحطيه بالبانسو يطير. تاع الترك بصح شابه. هذه الماركه ها هي ليكم، كاين بزاف لي في. بغيت نوريكم هذه ثاني نورمالمون اون باليت شابه بالبزاف. اي لاف ميك اب، ها هي وينه شوكولات روز جولد، ها هي وينه ليكم. شوفوا لي بيغمون تاعها كي شابين لي في. شوفوا نوريكم هذا على سبيل المثال اللي رايحين للبرونز. شوفوا كي شباب، شوفوا البنات، شوفوا رائع جدا. دونك السر باش تشرو باليت ماشي غير تشرو اي باليت وخلاص، توجور تخيروا لي باليت على اساس لي بيغمون. شوفوا كاينه هذه ثاني شابه بالبزاف لي باليت. شوفوا البنات كاينه في الهدى بيوتي اوسي، فيها لي ميم كولور ثاني رائعه في الدمج، رائعه جدا. غادي نوريكم تقريبا لي باليت الموجودين، ولي لي بيغمون تاعهم شابين. شوفوا هذه ثاني نورمالمون ماركه تركيه وموجوده دقيقه. شوفوا لا هذه ماركه تاع الالمان، المانيه. شوفوا لي بيغمون ثاني تاعها شابين، الالوان اللي فيها جد رائعه. ولي
باليت يعني بحال ما يكملوش الشيرات. كيما هذه فيها الهايلايتر، الفاغاجو، الكونتور هاوليكم نوريكم كيما كاين هنا في النيكس تاع الاسباني. لا مارك هذه شابه اوسي فيها كونتور يعني اللي يجي كيما نقولوا حنايا ناكري، ولا كاينه في هذه لا مارك تاع الجولدن غوز يعني تاع الترك ويعني شابه. فيها كاع لي كوريكتور تاع الفيزاج كاع اللي تحتاجوه. ها هم ليكم راني نوريكم ثاني. ها ليكم نيكس يعني الكونتور باودر ها وينه يعني ثاني شابه بالبزاف تاع الاسباني ماشي غاليه بزاف. هذه هايلايتر يعني اون مارك غاليه بالبزاف. يعني لي هايلايتر تاعها يعني نعيا نحكي لكم تالمون شباب يعني نعيا نوصفو قليل. ايضا كاين هذا الباليت ثاني ايضا هادو سي دي تقدروا ديروا كيما نقولوا حنايا لا باز تاع العين، اون باز تاع العين تخدموا فوقها الماكياج. ثاني بنجيكم يعني هادو الشفار. كاينه ثاني هاد لا باليت الصغيره هذه راكم تشوفوا فيها دير بريسك قريب 500,000 فيها 3 كولور ولا 6 كولور. شوفوا شحال شابه مي لي بيغمون تاعها شوفوا البنات شوفوا كي تحطوا يتفيكسا ما يروحش. دونك ثاني كاين لا بودر ليبر هذا ثاني هايلايتر يعني من ماركه نفس الماركه هذه راهم ليكم لي كولور لي في. ونزيدكم كيما لا بودر ليبر كاين لا مارك هذه كيكو نورمالمون تعرفوها كاين في الفلوغ مارك تاع الجزائر شابه ايتو. كاين هذه لوغا ميرسي مي غاليه بالبزاف سي بودر ترانسبارونت. لوغا ميرسي يعني تولوا فيه ملايين ممليانه غاليه بالبزاف صح البنات. نعيا نحكي لكم شحال شابه تعطيكم واحد لو تان سينما هبال يا شيرات. دونك راح نسي ندس هادو يعني راه الماكياج بزاف يعني بغيت نوريكم يعني نعطيكم غير فكره تقريبيه. يعني هذا ان فيكساتور اوسي من كيكو شباب بالبزاف فيكساتور من كيكو لي في ها هو ليكم فيكساتور كيكو. هادو لي فون دو تان يعني اوريجينال يعني ماشي لا كوبي تاع الماك يعني يعطوكم واحد لو تان يعني نعيا نحكي لكم. اوبا هادو لي كونسيلر ثاني تاع الماك ثاني اوريجينال البنات ماشي لا كوبي اوريجينال. كاين حتى التراس تاعهم تاع الحواجب تاع لي سورسيل. كاين هاد لا بودر غليتر تاعهم تاع الماك ثاني بنات شباب بالبزاف. نعيا نحكي لكم نوريكم يعني روعه. هذه راكم تشوفوا فيها هذه الغاز اللي هنا البرودوي اللي نيتوايو به لي بغاس. نزيدكم كاين بزاف لي تروك يعني كيما هذا تراس تاع لي سورسيل تاع لوريال يعني البنات يعني يعطيكم ايفي ناتوريل ورائع جدا روعه يعني جد جميل. كاين ثاني هاد لي كريون يعني تقدروا تستعملوهم كيما هاوينا لكم تاع الماك ها هوينا شباب بالبزاف تاع الحواجب ها هوينا سمحوا لي فيه كاع درجات الالوان. هذا وحده يدير 200,000 البنات فريمون غالي بصح شباب كيكو لي تراس ا ليفر نوريكم يعني. ها هي من هذه ندمجوا بها هاد لي بونج البنات ندمجوا بها الكونسيلر يعني العين فوق العين وتحت العين. هاوليكم راني نوريكم درجه درجه. زيدوا البنات لي بانسو يعني من بعد نتحدث لكم بصفه تفصيليه لي بانسو كل بانسو تاعش. هادو دي كريون يعني نستعملوهم يعني ملونه فيهم لي تراس ا ليفر فيهم. هادو تاني ايضا دي بانسو يعني ما شاء الله. ولي روج ا ليفر كاين يعني بحال ما يكملوش. كاين لي روج ا ليفر مارك كيما هادو لي فيلفت تاع لوريال الاف سان لورون كاين ماركات بزاف يعني عالميه الماي بيلين يعني كاين ماركات بالبزاف. نزيد لكم ايلاينر يعني كاين الفتر كاين في الفلور مارك كاين في عده ماركات. نزيد نوريكم دي روج ا ليفر برك. كاين حاجه لاكون تاع الشفار وين راها البنات دقيقه نحبس لكم عليها. لاكون تاع الشفار اللي وريتها لكم نورمالمون لاكون تاع الشفار والله ما على بالي البنات وين راها. باب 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 دقيقه برك. لاكول تاع الشفار ها هي بينا يعني السريعه البنات اللي ما تغبنكمش. هذه هي ها هي ليكم ها هي راكم تشوفوا فيها. هادو ثاني سي دي فون دو تان يعني تاع كيكو تاع لوريال يعني سي دي فون دو تان يعني حرين. ها هم ليكم راكم تشوفوا فيهم. هذا ان كوريكتور اوسي ماي بيلين نيكيد لوريال نيكس لا بودر تاع ريفولوسيون
يعني كاين بزاف. الاخر سميه لي فاغاج وتاع نيكس، كاين يعني خير ربي وبركه. يعني وريتكم يعني بعض المكياج، وراح تشوفوا يعني الفرق بين المكياج اللي يكون يعني اوريجينال وشباب وبين المكياج المطيول. راني جايتكم دقيقه باش البنات. كاين هاد لي روج على ليبستيك، هادو ديروهم العرايس من سيفو غيديروا 200 في الواحد، مي كي نقولكم يتفيكساو البنات ما يطيروش نهار كامل، مي روعه روعه، يعطوكم واحد لي في شباب مات بالبزاف. كاين ثاني في الماكا، كاين دي وجالوف في الماك روعه كيما هذا على سبيل المثال، عندهم الوان رائعه بصح ماشي مات، مش جايين مات، يعني جايين زيتيين يعني بريو يعني. والالوان يعني بحر ما يكملوش لي فيه تاع كلش. يعني نوريكم نجيب معاكم نهار كامل. هذا يعني فيديو بالنسبه للي سقسوني على المكياج، ويعني بعض الادوات من المكياج اللي نحتاجوهم مبدئيا. يليق يكون عندكم لي بانسو كيما وريت لكم، الفون دو تان، بودر ليكيد، لي باليت. وعطيتكم السر باش تعرفوا الباليت تاعكم اسكو شابه ولا مدرحه. يعني يليق تجربوا لي بيغمون، الا شفتوا لي بيغمون تاعها ما يتستفوش وما يحكموش في يدكم، غير ما كان له تشروها صافي ترموا دراهمكم. وتوجور عرفوا حاجه باللي الماركه تخرج لكم الحاجه الشابه والحاجه المدرحه ما تخرج لكم والو، تخسروا الزبائن تاعكم وتضيعوا وقتكم. هذا بالنسبه للمكياج. وراح ندير لكم درس تطبيقي. اللي يعجبها الفيديو تاع اليوم ما تنساش تشترك على قناتي وتضغط على يعني على الجرس يعني باش يوصلها كل ما هو جديد. الدرس القادم ان شاء الله. السلام عليكم.